يا هلا، شلونكم اصدقائي؟ جمعتكم مباركة. انا اشكركم على ذاك المقطع الاسبوع الماضي، عبر 10,000 اعجاب. ان شاء الله اليوم الجولة هم تعجبكم. تعالوا وياي السوق الغزيل يوم 23. صاحبنا هنا يقول فول. ممنونك ممنونك ان شاء الله. ناس طيبين قوي. باكر ان شاء الله محضر لكم فيديو ورا 2 الظهر يوم السبت، فيديو اول مرة احد يصوره على الفيس وعلى التيك توك وعلى الانستغرام وعلى. حبيبي غاتي، شلونك؟ شلون صحتك؟ زين؟ السلام ورحمة الله. شلون الصحة؟ الله يحفظكم، مرزوقين ان شاء الله. احبابنا واخوتنا ان شاء الله. باكر ان شاء الله فيديو اول مرة حتشوفوا انتم متابعين جولات علي العراقي. منطقة الصدرية دائما تلقى بها روح وتلقى بها ناس، مناطق بغداد القديمة والحلوه والشعبيه. شوفوا هاي البسطيه مال السيارات، ذني الحديد، انواع السيارات وانواع الموديلات، ذني على 5000 دينار، موديلات كلش قديمة وحلوه. شوفوا قد حلوات، شوف ذني السيارات القديمة. هاي كبار على 20، وذني على 20 حجي؟ ذني على 20,000. هاي على 10. هاي ب 10؟ حاجة قديمة هاي ب 5000. طبعا الصدرية تشتهر جبن عرب والقمر والمخضر التحفة. تعال خلينا نشوفكم. طرشي الصدرية، هذا طرشي الصدرية اصدقائي، كل انواع الطرشي. عندكم هنا جبن عرب، هذا اللبن المدخن. شلون الشباب؟ هاي كل انواع الشاحنات ذني الامازون على 5000 دينار، ذني الساعات على 3000 دينار. هاي هنا كل انواع البايسكلات، هاي البناتيه وهاي الهيرو، ذني البايسكلات تطبق. شوفوا ذني السكسونيات الزوج على 100,000 ما شاء الله. شوفوا لي هذا الببغاء، هذا على 7 ورقات. هذا يسولف؟ يلا. بابا لا صحيح. شوف ليش هذا الببغاء؟ 7 اوراق. 7 اوراق؟ شنو نوع هذا؟ كاسكو. هذا الكاسكو على 7 اوراق ما شاء الله. يحكي هذا؟ شو يا حبيبي؟ طبعا هو يحب الاطفال كلش. شوفوا ما شاء الله هاي البزونه عيونها حلوة. اليوم السوق كلش حلو، واويه، ذيابه، عقاب، صقر، طيور، كل شيء موجود اليوم. كمل الفيديو الاخير وشوفوا التفاصيل. شوفوا لي هاي البومه على 125,000. البومه على 50,000، هاي مال حقول مال المزارع. هاي ترباء. ترباء؟ شهر واسبوع. شهر واسبوع. هذا الذيب الامعط. بس قولوا لي بالتعليقات ليش سموه امعط؟ اتحداكم. الواحد على 100,000. ايش قد اعمارهم ذني؟ 3؟ 3 اشهر ذني اعمارهم. شوفوا هذا العقاب ما شاء الله، هذا على 100,000. اليف هذا اليف. هاي الارانب بيش؟ على 5. 5. هذا جواه شنو؟ عقاب وسط. عقاب وسط، ليش؟ هذا الارنب بري بيش الزوج؟ 31. 31. هاي ايش قد سعرها؟ 100. 100. 40 اسود بالغ. يا يابا. ايش هذا الشاهين عمو؟ 25. 25 الفجر. هذا صقر النعناع يسموه على 20,000. الله. هو سيادتك اسمك اسم؟ تعرف محمود عقوه؟ شوفوا لي هاي الشيرازي كيف حلوة ما شاء الله، ايش قد سعرها؟ 75 بها مجال. 75 بها مجال. اخطر منطقة طب لها هنا. انت تمشي على ساعة يجفت لك يعضك، شوف شوف شوف. هذا المارينا على 350,000 ما شاء الله. اذا ايش قد اسعارها هنا خالد؟ ليش هذا الاسكي؟ 150؟ شوف هاي سبحان الله. ليش؟ بيرشن هاي. بيرشن. ليش؟ 125. 125. نجي ملقحة. ما شاء الله. تعالوا نروح السوق السمك، وصلنا على سوق السمك مال زينة، تعالوا تابعوا ويانا. عراقي. وهذا بيش؟ انواعهن. تعال يمي تعال. هذا شنو هذا؟ هذا كوب احمر، هذا كوب لونين، هذا كوب اخضر، هذا كوب اصفر، ادهن فيل، هذا احمر، ذاك حني، انزل جوا. ثاني نمري. كوب احمر، كوب نمري، هذا مشكل، هذا اسود، اخر خانات نثايا اصفر. جملة 750. اوسكار؟ اوسكار وحشي. شنو وحشي؟ زوج ب 10. زوج ب 10. والناري مالته زوج. اوسكار وحشي زوج ب 10. والناري بيش؟ دينار يطلع ب 15. هذا بيش هذا؟ هذا كناس. اي بيش؟ خشن هذا 25. كناس خشن على 25,000. خشن مالت الاوسكار. هذا الخشن مال الاوسكار بيش هذا؟ 19 مالته 30. ما شاء الله. غني. هذا تايلندي هذا. تايلندي بيش؟ في اورندا في line head black. ما شاء الله. هذا العفو. هاي قواقع. قواقع بيش ذني؟ زوج بثلاث. زوج بثلاث. هذا شنو هذا العفو؟ tetra ملون. tetra؟ tetra ملون. لان خمسة كوك ب 5000. خمس كوك ب 5000 الوحدة على 1000 دينار، بس ما شاء الله على الالوان، سبحان الخالق. شوفوا لي هذا الواوي. ايوه واخيرا شفته عن قرب. شلونك؟ ان شاء الله مرتاح. شوف شلون يبغى على ايران يبغى. شوف هذا ما شاء الله بلبل عراقي، صوته كلش حلو على 75,000. انا اشكرك. شوفوا لي الاقفاص على 12,000. شوفوا لي هذا المينا، هذا على 125. شلون رموش عندها؟ ما شاء الله. سولف هاي؟ عندكم ذني اعمارهن على شهرين بشهر، اكو 35 واكو 30 ذني بلاول. شوفوا هاي الهملايه ما شاء الله جد حلوة. ايش قد سعرها؟ 125. حبيبي خليها بالقاع، خليها بالقاع. هذا بيش هذا؟ هذا 150. هذا الماعز القطري لان الزوج على 600,000. شوفوا هاي ال Persian جد حلوة. ايش قد سعرها؟ 75. مرزوق غندور الزوج على 35,000. هاي ماما وذني اولادها الاربعة الله يحفظهم. هاي تريا فرنسي ايش قد سعرها؟ ويا بناتها ب 400,000 ما شاء الله. بابا وين؟ مشاكل عائلية؟ هذا البط، هذا البط 35,000. ها وين؟ 10. بلبل على 10,000؟ بلبل هذا على 10,000 دينار. هذا البط يسموه كوبرا 3 على 100,000. شوفوا لي هذا شيء حلو، هذا على 75,000. ويا كتالوج مالته؟ اي هذا لقاحات ويا كامل. هذا ديك عربي، هذا صغير 3 اشهر تقريبا عمره، الزوج بيش؟ على 13,000. شوفوا لي هذا ال cockatiel، هذا الزوج ب 60,000. وهاي البلابل بلابل 60. 60,000. هذا طيور الحب الزوج على 15,000. سبحان الله. هذا ملكي قمري الزوج بيش؟ 25,000. شوفوا لي هذا القبج الزوج الاليفات بيش؟ 50,000. الزوج الاليفات ب 25، الاليفات ب 50، الاليفات ب 50، وذني 25. 15 15. بيتو بيش هذا؟ بيتو 70,000. شوفوا هذا القبج الزوج على 100,000. شوفوا ذني ال Persian وهواي انواع، ايش قد اسعارهن ذني يعني؟ كل شيء بسعره؟ اي والله ما شاء الله. شوفوا لي هاي شيرازي على Persian على 100,000.